انا ابراهيم علي الخفاجي. فد يوم من الايام كنت ماشي منطقة من مناطق بغداد، فشفت بغداد حلوة بناسها وبمبانيها، ورجعت للبيت بحثت عن اي شيء يبين جمال العراق. للعالم. ففكرت شلون راح ابين صورة العراق الحلوة للعالم، فتشجعت ورفعت كاميرتي وصورت اول فلوج، وكان الدعم هو الاهل والاصدقاء على التواصل الاجتماعي. بعض الناس كانت تظن انه انا صرت vlogger حتى اشتهر، لكن ما يعرفون الهدف والطموح اللي بداخلي. اشتغلت فلوجات، سبوتات، افلام وغيرها في سبيل ارفع اسم بلدي العراق.